اختاروا دايما الأكل الطبيعي أو الأكل اللي بيشبه مصدره الطبيعي. يعني بدل ما نشرب العصير اللي بيكون ببطل، خلينا نشرب العصير الطازة. فكل شيء ب bag أو ب box أو pre-packed نجرب نزيح عنه. بذات الطريقة بنكون عم نأمن كمية calories ودهون وسكر وصوديوم أقل بأكلنا.